فرح KG. يا عمور صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بيحب عمور يفطر؟ corn flakes حتى أكبر. يا عمور صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بيحب عمور يفطر؟ corn flakes حتى أكبر. بحط له حليب وبزينه بزبيب، طعمه بيبقى كتير لذيذ، بعطيني قوة وتركيز. زقفوا زقفوا لعمور، شطور عموري شطور، شطور عموري شطور. يا لولو صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بتحب لولو تفطر؟ بانكيك حتى أنا أكبر. يا لولو صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بتحب لولو تفطر؟ بانكيك حتى أنا أكبر. زينه بالشوكولا أو بالفراولة، طعمه بيبقى كتير لذيذ، بيعطيني قوة وتركيز. زقفوا زقفوا للولو، شطورة إلها قولوا، شطورة إلها قولوا. يا بيبي صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بيحب بيبي يفطر؟ كاستر حتى أنا أكبر. يا بيبي صباح النور، لإلك ماما أحلى زهور. شو بيحب بيبي يفطر؟ كاستر حتى أنا أكبر. زينه بسكوتة، كرزة مع توتة، طعمه بيبقى كتير لذيذ، بيعطيني قوة وتركيز. زقفوا للبيبي الأمور، كلنا نحكي له شطور، كلنا نحكي له شطور. هل أعجبك الفيديو؟ اضغط like وشاركه مع الأصدقاء. ابحث عن مرح KG على اليوتيوب، اضغط subscribe واضغط زر الجرس ليصلك كل جديد.